جينا ل 206 هذه خاوتي العزاز، CC coupé cabriolet. الاخضر افتح، ما هي مغلوقه يا العزيز. خطرات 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 ينساو طوموبيل مغلوقه، خطرات هذه يخلوها مفتوحه، ça dépend. كاينين هذه خاوتي جاكوار، هذه الشابه، هذه جاكوار زينة ثاني ما شاء الله.